شكون عنده شي سؤال؟ واحد كان عندك كم بروبليم؟ كان عندك كم بروبليم؟ سميتو ولا بروبليم؟ حبيب داكور واحد سميتو ولا بروبليم؟ هو استعملتي 38 على لا باز ناتشورال. صافي دير الى ما شوازي لو ديتيكتور، الى ما شوازي لو غادي لا شوفو ناتشورال ما يمكنليش ندير لان غادي يمشيو لي كيما هضرنا على دابا لي شوفو ناتشورال ايسيكليرسي بسرعه ماشي بحال لي شوفو كولون. لذا كاينه اون ريغل ا ريسبكتي. فاش يكون عندنا لي شوفو ناتشورال اون اوتيليز 5. فاش يكون عندنا لي شوفو ناتشورال اون بو اوتيليزي لو 23. اون بو الا بغينا نمشيو بعيد. الا كانوا عندنا لي شوفو كولوري تنمشيو من لو 23 تنمشيو من 38. Jamais le 38 ما نستعملوه على 5. jamais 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 jamais. فوقاش نستعملو الا بغيت ندير دي ميش ما يسموه لي ميش فونتيزي. مثلا طبت الفيولي وبغيت نخرج الفيولي داك الفيولي اللي ناصع. سو سون دي ميش فونتيزي. داكور؟ باش نكون عندي دونك في هاد الحاله هادي جو بو يوتيليزي. بغيت نخرج داك لو دوري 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 دوري. داكور؟ يمكن لي نستعمل دي ميش فونتيزي. داكور؟ بغيت نخرج ان باغ اكزومبل لو روج بغيت نحولو لو روز. لو روج بغيت نحولو لو روز. صافي باش ندير ما نديرش على واحد لاباز اللي هي غادي نستعملو في لي شيفو ناتورال ونديه لو ماكسيموم ديال لو روز. سي كوا؟ سي ان روج بلوس ان بلون. صافي غادي نوصلو ل 10 و 10 راه ما فيهاش لا كولور. فهاد الحاله هادي غادي يعطيني ديريكتومون لو روز ما يبقاش روج. Vous avez compris? Donc هنا le choix ديال لي كولور il est très important وان هاد لا غام هادي elle est mélangeable. ما معنى ميلونجابل؟ ça veut dire يمكن لنا اننا نخلطوا لي كولور. اكسكوزي موا دقيقه وغادي نعطيكم لي ميلونج ديال لي كولور. كلشي تعرفوه؟ هذاك دائما ما تنساوش وخليوه دائما تيدور في دماغكم. Il faut toujours le répéter. Ça, c'est ce qu'on appelle le diagramme de Slip. Oui, oui, oui. بالنسبه للراسين ناتورال بغينا نفتحوها نورمالمون لا راسين بغينا نفتحوها على الصاص دوبل زيرو حيت فيها شويبات مثلا. D'accord. بغيت ما يبقاش فيها ديك الحموره مشيت خديت داك لو تيوب الزرق درت 1 سنتيم عطاني ما عطانيش لو 7 دوبل زيرو عطاني لو 9. هي اللي قلت لك الويتيام برانسيب فاش قلت لك عاد دابا كتبت هنايا قلت بان لو سوندري il fonce. فاش مشيتي خديتي لو بلو سي ان سوندري il fonce. ça veut dire شحال درتي لو ميلونج اللي درتي شحال درتي وشحال زدتي عليه ديال لو سوندري. خديت مثلا نص تيوب مثلا تاع لو 7 دوبل زيرو وي زدت تقريبا 1 سنتيم لو بلو 1 سنتيم لو بلو. وخلطت بلو 30. داكور. بالنسبه بغيتي باش نخرج لك لورانج داكور وعندك الشيب ما كاينش شحال نسبه الشيب؟ قليل قليله قل من 50%. قلق صافي تنتعامل مع 10 لان الا قبت الشيب ركزوا معايا مزيان عافاك الله يعطيكم الستر. الا قبت الشيب ولقيت بان مثلا غادي ندير هنا لي شيفو بلون شيفو راه تنكتبها هكا داكوغ. دونك لي شيفو بلون وعندنا لي شيفو ناتورال. داكوغ شيفو بلون اي لو شيفو ناتورال. الا كان عندي الشعر فيه 0% ديال الشعر ابيض اذا شحال فيه ديال الشعر ناتورال؟ الا عندي 25% ديال الشيب شحال عندي ديال؟ الا عندي 50% ديال الشيب الا عندي 80% الا عندي 100% ديال الشيب شنو عندي؟ نحطوا واحد القاعده قدامنا بحيث عندي 0% ديال الشيب تنتعامل مع الشعر طبيعي. تنتعامل مع الشعر طبيعي اي ان فيه لي بيغمون فيه لا ميلانين. فاش تكون عندي 25% اي 25% ديال الشعر اللي فيه الشيب ما فيهش لا ميلانين و75% فيها لا ميلانين. في هذه الحاله هذه تنتعامل مع الشعر على انه طبيعي لان فين عندي القيمه اكبر هي في الشعر طبيعي. فاش تكون عندي 50 أنا وقف حمار الشيخ في العقب.
هنا تيقول لك الشعر لما تعطيه الاهتمام واش اللي فيه الشيب لا سا سي ان بروبليم تكنيك. فاش يكون عندي الشيب فيه 80% وعندي 20% شعر طبيعي تنمشي نتعامل مع الشيب. دائما مع الاغلبيه، المعارضه ما تنتعاملوش معها داكور، الاغلبيه تنتعامل معها. عندي 100% د الشيب تنمشي نتعامل 100% د الشيب. Ça c'est le plus facile à colorer. C'est le plus facile. C'est déjà décapé. Déjà, il ne contient pas de colorant. يمكن لي ندخل لا كولور، يمكن لي نحيد لا كولور، يمكن لي ندير شنو. فاش نتعاملوا مع الشيب؟ الشيب فيه لا كولور ولا ما فيهش لا كولور؟ ما فيهش لا كولور. دونك عندي مجموعه ديال لي تكنيك باش يمكن لي نتعامل مع الشيب. قبل ما نمشي للقضيه ديال لو ميلونج، لان ملي خفتي من لا كولور روج اللي غتخرج لك ديال لو فون ديكليرسيسمون، هذيك لا كولور روج اللي غتخرج عندها مجموعه ديال الاسباب يمكن لها تكون. يمكن لها تكون بان في لو شوا ديال لوكسيدون اللي درتي شحال لو تيتر ديالو 30 داكور. هنا كما قلنا تنتعاملوا مع الشرح. اول حاجه بروميير تكنيك، نعطيك مجموعه ديال بروميير تكنيك. Je suis ici pour ça. J'adore ceux qui posent des questions. Je les adore, hein. Ce seront mes amis. D'accord. في الحالة هذه فاش يكون عندنا شيء، أول حاجة vous pouvez faire un mordensage. D'accord. تعرفوا الموردونساج؟ الموردونساج هو أننا تناخذ l'oxydant 20 فوليوم ولا 30 فوليوم وتنستعملوا في الشعر وتندخلوا لو كاسك à air sec, ça veut dire le casque العادي اللي تنعرفوا، تنخليه بوندون 5 مينوت حتى 10 مينوت. شنو درت في هذه الحاله هذه؟ شنو دار لي هذا الاكسيدون هذا؟ والاكسيدون نشوفوا هذه القضيه عمليه ديال تهيئ الشعر، ومن سي كوا تهيئ الشعر؟ نعرفوها في لا رياليتي ديالها. الصحبات تكون مهيئه باش تستقبل واحد اللون. مي كيفاش؟ تحل لا كاتيكول، تتحل لي زيكار. الصغبه فاش يدخل ليها الاكسيدون تتنفخ، وحاجه اللي تتنفخها غير تنديروا لها هكا تتفش. دونك سي كوم سا، هو اننا تنخليو له داك لو طون اللي تنعطيوه داك لو طون ديال انه الصغبه تنفخ، لي زيكاي ديالها تيتحلوا فاش تنحط له برودوي تيدخل، لان الشيت ما فيهش لاكول. هذا الاول. كاين اعتبارات اخرى هي انني خصني ناخذ الاعتبار بلي غوفلي اللي عندي. كاين غوفلي غادي ما دخلناش دابا في لي غوفلي. كاين دوزيام ميثود فاش يكون عندي الشيت اللي هو كثير. Je peux faire par exemple le mordensage وما حد ان عندي لا كولور. صافي هذا جي فاس داكور. باش نعطيكم ان اكزامبل باش تعرفوا سي كوا لو طرافاي اللي خصنا نديرو. غادي ناخذ باغ اكزومبل لا كولور، ناخذ مثال. عندي السيده لا باز 4 ناتوريل داكور، بغات دير باغ اكزومبل ان كولور باغ اكزومبل مثلا 8 4 طون سي بوكو، ما تفوتوليش 3 طون 7 افيك كيل غوفلي. نعم 7 1 خذ شي حاجه ما صعب، ناخذ 7 32 7 1 سي فاسيل. سميتو لو فون ديكليرسيسمون ديال الكات. بلاتي هاد السيده هادي نقولوا عندها الكالي هو صعيب 50. هاد السيده الي اجي دو 40 ans. داكور. لي شيفو ديالها ils sont de longueur ديال 15 سنتيمتر او نقولوا حنايا 25 سنتيمتر. عاد جات من لابلاج عرفتي علاش جات من لابلاج؟ لا سونسيبيليتي دي شوفو. Ça veut dire si انني غادي نغلط في لو كالكول ديال لا كولوراسيون ديالي، لا كولوراسيون ديالي ما تخرجش. داكور. حاجه اخرى الا حطيت لها لا كولور على الجدار ديالها وعلى الجلده ديالها حتى الجلده غادي تلصق، لان لا بو الي سيش. في اتونسيون. سي بور سولا كاين عندنا سكون ابل سكين سيلفر، هو اللي بداو دابا. سكين سيلفر سي اون ويل اللي هي كون فا لا بوزي ايسي بور بروتيجي لا بو من لا كولوراسيون ما تبيغمونطاش، لان كيما كاين عندنا لا ميلانين كاينه عندنا
في الشعر عندنا الشتا. لا ميلانين تختلف ما بيناتهم بجوج صحاب ليستيتيك. داكوغ. بون إذا كومبيان ياتيل دو طون دو ديفيرونس؟ شحال كاين الفرق؟ 7 ناقص 4 شحال تتساوي؟ 3 طون. سميتوها لوكسيدون اللي نستعمل 30. مي لوكسيدون 30 عنده ان بروبليم. حنا عندنا الشيب وما بغيناش نفتحوا الشعر. اش غادي يدير لنا هو؟ غادي يمشي لنا للشيب وغادي يدير صافي ما يدخلناش لا كولور. مشكل. نخرج لنا لوغو. نعم. يبقى لنا لوغو. لا ماشي قضيه لوغو. اي اننا فاش قدنا خزنا لو 30 غادي نصبغوا فقط لي شيفو ناتورال اللي 50% الشعر الطبيعي اللي كاينه. ولكن 50% ديال الشيء ما تصبغ ليناش. واضح؟ 50% ديال الشيء ما تصبغ ليناش ولكن 50% ديال الشعر الطبيعي غادي تصبغ. كاين هذا اشكاليه مطروحه. كيسكو جو دوا غادي نعرف سميتو هو لو فون ديكليرسيسمون ديال لو كات سميتو هو الشيب نزعر علاش الشيب مثلا زدنا صبغنا ب 7 32 ب 30 الشيب غادي تصبغ علاش ما يتصبغش نبقى معاها. ولكن ما غاديش يقبط لا كولور بشكل رسمي. من بعد ان سيمين ولا 15 يوم الشعر غادي يبدا يمشي اللي تنسميوها خذوا لو تيرم لالتيراسيون ديال لا كولور. التيراسيون ديال لا كولور وهي بحال اللي تيوقع على الارض عمليه تعريه من جهه التربه. ندير لكم ان تي رابور. اذا لو روج مشينا لو روج اورانج ومن لو روج اورانج مشينا لورانج ومن لورانج جينا لجون اورانج. شحال الفرق ديال الدرجات اللي قلنا؟ 1 2 3 هما هادو اللي كاينين. داكوغ. لا بروميير دي شوز هو انني ممكن انني نقبط وندير سكون ابيل لو موردونساج avec 30 volumes sous casque ou la sous chaleur. Sous chaleur, quel est l'activateur sous chaleur pendant 10 minutes. هذا الحل الاول. اي ابري غادي نمشي وغادي ندير لا كولور ديالي. داكوغ. شنو درت؟ ما حليتش فقط الشعر اللي فيه الشيب، حليت الشعر كامل. الشعر اللي فيه اللي هو لا باز كات فاش تحل مستعد بانه يعطي الالوان لي بيغمون اللي فيه، مستعد يعطي لا ميلانين ديالو سهله باش تخرج يعني تحل. الشيب اللي ما فيهش البيغمون سهل بانه يدخل البيغمون. داكوغ. اذا هذا سوليسيون. السوليسيون الثانيه بما ان الشيب ما فيه شيء خاصه الا كانت عندنا بلوس دو 50% بلوس دو 50% عندي مشكل ديال ان الشعر ما فيهش الشيب فيه الشيب صديق ما فيهش لي كولور. يمكن لي نستعمل ما يسمى لا بري بيغمونطاسيون. لا بري بيغمونطاسيون اي انني غادي نقبض لا كولور وندخلها في وسط الشعر عاد نصبغ. انا ناخذ لا كولور وندخلها في وسط الشعر. سميت لا كولور اللي غادي نعزل. هذا هو لو بروبليم. تعرفوا سميتها لا بري بيغمونطاسيون ولا لا بري كولوراسيون. لا بري بيغمونطاسيون هي انني تنقبض وتندخل لو في وسط الشعر باش تنقلب على لا باز اللي غادي نصبغ فوق منها. وشاك كولور ما حيت انني قلت ان الكات اي انني ما نصبغ الكات الا فوق لو روج وما نصبغ السد الا فوق لو جون اورانج. ساودي في هذه الحاله هذه خصني نقلب على لو جون اورانج. فين هو لو جون اورانج؟ القاه في لي كولور اللي هما لي كوفلور. مثلا غادي ناخذ باغ اكزومبل مثال 6 4. باغ اكزومبل ناخذ 6 4. باغ اكزومبل ناخذ 7 4. نمشيو حنا ل 7 4 باغ اكزومبل ولا ل 8 4. عندي لو شوا كيفاش بغيت انا نخرج لا كولور. سميت هي لا كولور اللي غادي نكون منطلق منها لان هاد دابا حنا تنهضروا على 732 انطلقنا من الكارت. يمكن نكونوا منطلقين من 5 و5 راه ما يتحملش بان نديرو 6 4 ولكن يتحمل نديرو 8 4. فاتونسيون ماشي دائما قاعده لان هذه مساله ديال كالكول حساب. الكات راه ممكن نديرو 6 4 لان بلو كلير عليه بدو طون لكن 5 راه كلير عليه بان سول طون. الا درت 6 4 غادي تفونسالي لا كولور. دونك خصني نعزل 8 4 في هذه الحاله هذه ولا 6 4. علاش غادي نعزل 6 4؟ لان الاصل ديال لا كولور سي كوا؟ سي ان اورانج.
الأصل ديال الكات c'est un orange. في الحالة l'orange il existe. Et le doré ne peut. C'est un principe تاهو من les principes de la coloration. Le doré راه ما يمكنناش اننا نخرجوا على des cheveux qui sont trop clairs. راه le doré تنخرجوا على des cheveux qui contient un peu d'orange. إلا ما كاينش l'orange في الشعر le doré ما يلصقش. تيتحول لنا الباج. D'accord? Ça c'est un caractère ديال les cheveux. Alors هنا تمكن لي نعزل par exemple le 8-4. علاش خديت le 8-4? Le 8 c'est une couleur naturelle. اللي فيها regarde فينا هو البيت ها هو الويت بان لكم فيه لو دوري فيه لو جون ولا ما فيهش فيه لو جون لو فوالا الكات فيها لو كويفري ولو كويفري سي ان اورانج لو فوالا اذا انا من قلبت على لي كولور اللي هما تيكونوا لي لو فون ديكليرسيسمون وغادي نقبط داك لو ميلونج وغادي ندير دوز بار دوز. بمعنى ما معنى دوز بار دوز؟ أي أنني مثلا قبضت الويت كات مثلا شحال خديت من الويت كات؟ خديت مثلا 10 المليلتر غادي نزيدها مع 10 المليلتر ديال الماء 10 المليلتر ديال الماء وغادي نخلط لو ميلونج ديالي وغادي ندير في البلايص اللي فيهم الشيب داكوغ نخليهم 5 دقائق داكوغ نقبض فوطه نمسح لان ما عندي ما ندير لا كولور اللي هي زايده فقط لا كولور اللي دخلت للشعر سينو ما مسحت شيء غادي ديفيي ليا لا كولور داك لو الكويفري اللي كاين هنا غادي يولي يدخل لي لهنا وانا ما عندي ما ندير به لان غادي يلقى لوكسيدون اللي غنخلط به وغادي يتعامل معاه داكوغ تنمسحوا الشعر كامل وتنجيو تنديروا لابليكاسيون دو لا كولور 50 وبويسك انا عندي ما يسمى لاكور بارفي لو دوري الاصل ديالو لو جون وعندي هذا سي كوا سي لي ريزي لي ريزي مع l'orange il va me donner les risés مع l'orange un fond d'éclaircissement orange مع les risés deux couleurs qui se posent se neutralisent c'est un marron bravo يعطيني un marron وهذا لو مارون هذا غادي يكون قريب لو 7 ça veut dire غادي يعطيني لو 7 3. Vous avez compris? Je suis le diagramme de ça. D'accord? Les tiers, ce qu'on appelle une multitude de couleurs. Un ensemble de couleurs. Les couleurs اللي تسميوه le spectre. أو طيف الألوان. Le spectre, شحال فيه من لون؟ Le rouge, l'orange, le jaune, le vert, le bleu, le violet et l'indigo. Nili, l'ahmar, البرتقالي، الأصفر، الأخضر، البلو، الفيولي et l'indigo اللي هو النيلي. هاد الألوان هادو حقيقة. Nili c'est le bleu ciel. Nili c'est le rouge violine. Alors, فاش تلقوا بان عندي هنايا دي كولور كي سون ديسوسيابل و دي كولور كي سون نون ديسوسيابل ça veut dire دي كولور اللي يمكننا اننا نفككوهم ودي كولور اللي ما يمكنناش نفككوهم باغ اكزومبل لي كولور اللي ما يمكنناش نفككوهم اللي هو لو روج لو جون اي لو بلو سون ناتوريلمون كاينين سي بور سولا بان غادي يكون عندنا موجودين ان تريونغل اللي هو لو بلو le jaune et le rouge. D'après la première loi de la colorimétrie, deux couleurs qui se mélangent, deux couleurs primaires, une couleur secondaire. Ça veut dire le bleu plus le jaune, le vert. Le bleu plus le rouge, violet. Et le jaune plus le rouge, l'orange. Je un autre triangle. On peut dire complémentaire, on ne peut pas dire complémentaire. Les complémentaires, le terme les voit très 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 large. D'accord? Mais on dit secondaire. Secondaire, ça veut dire ثانويين. ثانويين بمعنى ثانويين يمكن مكونين بجوج الالوان ثانويين ثنائيين او الالوان الاوليه والثنائيه.
غادي نعمم وعليكم السلام. السلام عليكم. غادي نعممو كذلك la couleur bleue مع le vert. S'il vous plaît. La couleur bleue مع le vert يمكن لها تعطيني une couleur اللي هي bleu vert. أو تسميوها l'outre-mer. Le bleu violet تعطينا ce qu'on appelle un bleu violet. C'est ce qu'on appelle le pourpre. عندنا le vert et le jaune تعطينا un jaune vert. Et le violet مع le rouge تعطينا un rouge violet. وعندنا le rouge مع تعطينا le rouge orange. وعندنا le jaune مع l'orange تعطينا le jaune orange. Et comme ça تيمكن لي اننا نخرجوا d'autres triangles. Les couleurs tertiaires, bravo. Ou ce qu'on appelle les couleurs complexes. يمكننا نزيدوا d'autres couleurs. وفاش هاد d'autres couleurs يمكننا نزيدوهم. لحد الان كاين موجوده 500,000 couleurs. و 500,000 couleurs هي اللي تكون تتعاملوا بها في الامبريمون وفي الامبريمي. راه نفس المنطق اللي تنتعاملوا به كذلك تتعامل به الامبريمون في الامبريمري و ce qu'on appelle les photons. Les photons, c'est ce qu'on appelle les couleurs photoniques. لان هذا خارج بالنسبه لي كولور فوتونيك ولكن حنا واخدينهم بالنسبه لي كوافور دونك تناخذو كذلك تنستعملو. بون عندنا هنا دي كولور. هاد لي كولور لو ميلونج ديالهم لاحظوا خدينا لو جون وخدينا لو بلو خدينا لو روج وخدينا لورانج داكوغ. هنا اصل شاك كولور عندها لوريجين ديالها او يمكن لها انها تعطينا اون اوتر كولور. Par exemple, الأصل ديال لو بلو هو اللي تنسميوه لو سوندري. الأصل ديال الفيولي هو لي غيزي. داكوغ؟ الأصل ديال لورانج هو الكويفري. الكويفري دائما تلقاو تيشبه لورانج. الأصل ديال لو جون باغ اكزومبل لو جون اللي هو لو دوري. الأصل ديال لو روج كيبقى لنا روج. داكوغ؟ دونك عندنا مجموعه ديال لي كولور هنا. فاش غادي نقول لو جون اورانج غادي نقول لو دوري كويفري ولا لو كويفري دوري على حسب شكون اللي كبير. مشينا لهاد الجهه هذه شويه لهنا يكون الكويفري اكثر من الدوري، مشينا لهاد شويه يكون الدوري اكثر من الكويفري. هنا عندي لو روج اورانج اللي هو لاكاجو. غادي يكون عندي باغ اكزومبل هنا لو روج فيولين اللي هو rouge violine, c'est un rouge violine. D'accord? Ou rouge irisé. Rouge irisé. Fin où le rouge irisé? هو اللي تلقاو 0.62. ال 4.62 et 5.62. إلا قلبتوه دابا شفتوه مزيان غتلقاو فيه لو روج وفيه لي غيزي. إلا حطيتوه مع الشمس غادي يبان لكم فريمون فيه un peu de violet. D'accord? Donc là c'est éditer la couleur, donc تمكن نعرفوا la couleur de quoi elle est constituée. لأن المعرفة ديالنا لا كولور معرفة ديالنا دو ترافاي. هذا الميلونج اللي عندي هنايا اللي كاين عندنا في هذا الدياغرام وفي هذا السيركل كروماتيك je peux le faire avec factor 11. J'ai un rouge et j'ai un doré. Je vais mélanger le doré avec le rouge. Doré et rouge, qu'est-ce qu'il va me donner? Le cuivré. Donc si je veux faire sortir le cuivré. بغيت نخرج un rouge cuivré. غادي ندير الكميه ديال الكويفري اكثر من الكميه ديال لو دوري. بغيت نكثر لو دوري غادي ندير له الكميه ديال لو دوري اكثر من الكميه ديال لو روج. عندي باغ اكزومبل لو فيولي et le doré. Violet et doré. فين هو le violet وفين هو le doré. Ce sont deux couleurs qui se posent. جوج الالوان اللي هي متعاكسه. جوج الالوان اللي هي متعاكسه تعطينا لو مارون. لو مارون تيكون عندي هنا. Ça veut dire بان حتى دوك لي باز 1 2 3 4 5 4 نوار اكسيتيرا كسا تو سون دي مارون. داكشي باش كتسميوهم دي مارون لانهم تيتميلونجاو من 3 كولور روج بلو. شكون اللي كان تستعملنا قبيله لو تيرم كومبليمونتير. سي سا سكو سون كومبليمونتير. ما معنى كومبليمونتير؟ ça veut dire عندي ان جون وزدت عليه ان فيولي. لو جون سي une couleur ما تتميلونجاش. et le violet منين جانا؟ من ميلونج ديال اش؟
ديال le rouge مع le bleu شحال ولاو عندي ثلاثه ديال couleurs. C'est pour ça qu'on le complémentaire. Il complète le triangle principal. Il complète le triangle principal. C'est pour ça qu'on le complémentaire. خدينا مثلا le vert مع le rouge. Le rouge c'est le triangle principal. Le vert c'est quoi? C'est un bleu plus jaune. Donc il complète le triangle principal. C'est ce qu'on appelle complémentaire. D'accord? Dans le sens large bien. عندي par exemple là-dedans, je peux faire sortir le marron. À dose égale. À dose égale. Donc les doses ديالهم تيكون égales. 10 ملم من هنا 10 من هنا 5 من هنا 5 من هنا. D'accord? عندنا par exemple le rouge et le cuivré. Le rouge et le cuivré. في الحالة هذه je peux mélanger les deux et faire sortir le rouge cuivré. D'accord? عندي par exemple le rouge مع le violet. Je peux faire sortir le rouge violet. Nili, les rois, l'indigo. D'accord? Donc, il y a une possibilité de faire des mélanges comme je veux, suivant le. Lorsqu'on dit cheveux colorés, ça veut dire pas de cheveux blancs. Ah, pas de cheveux blancs. Cheveux colorés. Aslan ou monsboré. Ça veut dire, ma kinch. Alors, naturel, là. Des Ils cheveux sont blancs. destinés pour les cheveux naturels. Mais, في الحالة هذه تنحب بأن ما يكونش les cheveux فيهم les cheveux blancs. علاش؟ parce que غادي يعطيني les cheveux blancs, les cheveux. Je dois les colorer et après Ça veut les dire, si mélange. on veut utiliser ce produit, on doit colorer d'abord les cheveux blancs. Colorer les puis cheveux. on utilise ça. Voilà. Et ça donne des reflets extraordinaires. Et après, on peut refaire juste les racines. Après 1 mois, 2 mois, juste les racines avec la, Juste les racines. la teinture. Avec la teinture, on peut faire un rattrapage ديال les mèches ديالنا البلاياج. On peut les prendre عاوتاني ونعاودوهم كذلك. D'accord? On a évité de faire des mèches fines. Ça... C'est clair pour ça? C'est clair? Voilà. Quelle question? Ouais, j'espère. D'accord? Je fais mon boulot. عرب شلح. تما زاد نعرف نعرف. درجوا يا سيدي. الا شتوني كلوا شعب. داك. هضرنا قبيله على لو فون ديكليرسيسمون. ولا تنسميوه لو فون دو ديكولوراسيون. سي كوا ان فون ديكليرسيسمون؟ ان فون ديكليرسيسمون هو لا كولور برينسيبال ديال الشعر. قلنا بان الشعر تيتكون من لا اوميلانين اي لا فيوميلانين. هاد لا اوميلانين تتميلونجا بجوج هي اللي تعطينا لي كولور اللي كاينين عندنا كما شفنا قبيله في داك لو طابلو. بون لا فيوميلانين اي لا اوميلانين عندي هنا لا باز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. هادو les bases naturelles des cheveux. Les bases naturelles des cheveux. Chaque base naturelle, s'il vous plaît, les pans de communication, le bruit. Donc, alors, ce sont les bases naturelles de la couleur. Les bases naturelles de la couleur, أي واحد فيكم يكون تيستعمل باغ اكزومبل لي ميش عادي تراديسيونيل. مجرد انه ما تيتريكوتي تيهز تيحط لو برودوي ديال لي ميش تيحطو فوق الشعر سميتها لا بروميير كولور كي سور. اون سي با على حسب لا باز اللي انطلقنا منها. على حسب الوقت.